السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله البنات غادي ندير معكم واحد الكفتة ديال السردين، كفتة مدقوقة بواحد الطريقة شوية مختلفة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة. وتعرفوا الصيف دابا كنبغيو نبغيو ناكلو شوية هاد الحوايج مشويين. Donc bonjour à tous. Aujourd'hui je vais préparer avec vous des boulettes de sardines comme vous les avez jamais vues. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. Donc البنات غنحتاجو bien sûr السردين اللي غسلناه مزيان، غسلته بالحامض. Donc j'ai besoin des sardines que j'ai déjà lavé avec du citron, du jus de citron. Et je vais avoir besoin du coriandre persil haché. غنحتاج القزبر معدنوس. وعندي هنايا شويه ديال البرغل البنات. اللي ما عندهاش البرغل في الدار موجود تقدر تعوضو بلا شابلور ولا دير الروز. دونك جي دو بولغور. غادي نحتاج القزبر بودره، الملح، البابريكا، وعندي هنايا ثوم بودره، عندي الكمون، وعندي الفلفل الاسود، وعندي الكركم الخرقوم. J'ai besoin du sel, coriandre en poudre, du paprika, de l'ail en poudre, du cumin, poivre, curcuma. أول شيء البنات هذاك البرغل كنفخوه في الماء. Donc je vais mettre un peu dedans mon bulgur, le bulgur, pour que ça gonfle. وغادي نخليه يشرب نهائيا هذا الماء هذا. دابا البنات غندوزو ان شاء الله باش غادي ندقو. انا غندقوها هكذا بالمقده، غادي تشوفوا الكفته ديالتي كيفاش غادي تجي. بغيتو تدقوها في المهراز ماشي مشكل، لان الصراحه كفته مدقوقه كتعطي يعني فيها واحد اللذة احسن. دونك جو في كوبي مي فيلي. لو بلون طرافاي il faut le nettoyer avec du vinaigre blanc. تكونوا ديجا مسحتوا البلون طرافاي بالخل ابيض باش كنديزانفيكتيوه بيان سور. Donc on va couper nos filets de sardines. غنقطعوا السردين ديالنا بهذا الشكل هذا. اول شيء البنات غادي نبداو ندقوا السردين ديالنا بهذه الطريقه هذه. صراحه هذه طريقه اسيويين بزاف كيدقوا يعني الحوت ديالهم كيدقوه بهذا الشكل. كيدقوا الابيض ديال الدجاج باش كيصاوبوا ما كيطحنوش اللحم، كيدقوه بهذا الشكل هذا. وجربتها في بزاف ديال الوصفات لقيتها بان في حقها زوينه. دونك je vais essayer de faire un petit peu de. دونك غادي نرجع عندكم البنات باش ما نصدعكمش، لان راه غادي ندق. بعد ما دقينا شويه الحوت كنزيدوا ليه الربيع، غندق معاه الربيع. Donc je rajoute le persil coriandre et je vais continuer. بالنسبه للبرغل البنات كنزيدو على الكفته ديالي، غادي ندقو باش كينسجم ليا مع الكفته. Donc j'ai rajouté mon bourreau. Au fait, cette façon de faire, vous aurez même pas les arêtes parce qu'ils sont complètement hachés. Donc je vais hacher avec mes sardines mon bourreau. هاد الطريقه حتى الشوك البنات ما كيبقاش الصراحه. غنزيد الملح البنات، غندقو مع الملح لان الملح ديجا كيطيب السردين. Donc j'ai rajouté le sel. الكفته ديالنا حنا صايي كملناها. دابا غادي نزيدو ليها العطريه. دونك on va rajouter les sardines hachées, les épices. Donc j'ai mis le curcuma, درت الكركم، ثوم. السردين كيبغي الثوم درتو بودره، بابريكا، الملح ديجا درتو. عندي هنايا قزبر بودره، كزبره. Donc j'ai de la coriandre en poudre. C'est très intéressant la coriandre en poudre.
وعندي كمون والفلفل الاسود. ما درتش الهريسه اللي بغا يديرها يديرها، لان عندي ولادي ما كيبغيو لياش الهريسه. وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. دونك جو في بيان ميلونجي. بعد ما خلطنا التوابل، نسيت ما قلت لكمش في المقادير، كنديروا بيضه. دونك j'ai oublié de mentionner un œuf. Donc quand on mélange bien les épices avec le hachis des sardines, on rajoute un œuf. كنزيدوا بيضه وكنخلطوا مزيان. الكفته ديالنا وجاجده البنات غادي نخليوها في الثلاجه واحد الساعه د المكانه باش كتشد مزيان وكتدخل هذوك يعني داك التوابل اللي درنا لها. on va la laisser au frais au moins une heure et on passera à la suite. البنات غادي غنقدم مع هاد السردين واحد البطاطا في الفران، كنصاوبوها في الفران. Donc je vais présenter avec ces sardines donc une pomme de terre, ce qu'on appelle potatoes. كنقسموها بهذا الشكل هذا وكنخليوها بالقشره البنات، كنغسلوها مزيان وكنقطعوها هكذايا، نقطعوها شرائح هكا، ما كنحيدو ليهاش القشره البنات، كتجي زوينه. دابا غنصاوبو التتبيله ديال هاد البطاطا. عندي تومه بودره. دونك جو في فير اون ماريناد بور لي بوم دو تير. دونك جي مي لايون بودر، غندير شويه ديال الكمون والبابريكا البنات بالزايد معلقه كبيره. غادي ندير واحد شويه ديال كركمه، كركم، فلفل الاسود والملح. عندي هنايا معدنوس يابس واحد المعلقه صغيره، وغادي ندير شويه ديال زيت المائده، وغندير شويه ديال زيت الزيتون. هذه هي التتبيله ديالتي اللي غادي نتبل بها هاد البطاطا. Donc j'ai rajouté l'huile de table et l'huile d'olive وغادي نتبل البطاطا ديالي. دابا كنديرو مزيان هاد البطاطا ديالنا، ندخلو مزيان فيها هاد التتبيله هادي. كتجي في الفران هائله، قدموها مع اللحوم المشويه. اليوم انا غنقدمها لكم مع هاد الكفته ديال السردين مدقوقه. دابا البنات غادي نخليوها باش تشرب دوك التوابل، نخليوها واحد شويه حتى نبغيو نوجدو، غندخلوها الفران. دونك on va la laisser pour prendre un petit peu les épices, la marinade, et donc je vous dis à tout à l'heure. البنات بعد ما خلينا البطاطا ديالنا شربات شويه هذيك لا ماريناد، كنديروها في واحد اللاطه. دونك جو مي ما باتات sur une plaque avec un papier cuisson وغادي ندخلها الفران حتى طيب ليا مزيان. الفران ديالي شعلته على 230. كندخلوا البطاطا ديالنا كنشعلوه في التحت والفوق باش كطيب البطاطا قبل ما تحمر. Donc j'ai allumé mon four à 230, donc on va la laisser cuire et je vous dis à tout à l'heure. البنات دابا ان شاء الله غادي نديرو الكفته ديالنا تشوى. كنجيبو واحد لاكريل البنات كندهنوها بالزيت. Donc je mets une grille que je vais badigeonner avec de l'huile. وكنجيبو الكفته ديالنا. عندي هنايا القطيبات ديالي. Donc j'ai mes pics pour faire mes brochettes. كندهنو يدينا بسم الله. كنجيبو القطيب البنات كنديرو ليها هكا
وكندوزها هكا البنات غير باش نعطيها داك الشكل ديال كنحطوها هنايا كندهنو يدينا ندوزوها هكا غادي نكمل الكفته ديالتي ونعاودو نرجعو. البنات غندخل الكفته ديالتي للفران تشوى ان شاء الله حتى طيبوا ليا دغيا كيطيبوا. غنقول لكم بالضبط التوقيت. دونك جو في ميتر مي بروشيت دو ساردين او فور اي جو دي ا توت ا لور. الكفته ديالتنا البروشيت ديال كفته السردين ديالتنا البنات كتجي بهذا الشكل هذا. قدمتها مع اون سالاد فيها خيار الفجل طوماط سوريز والباتافيا والبطاطا ديالتنا كتجي هكذايا. هانتوما كتشوفوا الطبق ديال الصيف يعني ما فيهش ليدام ما فيهش. كنتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه ديال الكفته ديال السردين المدقوقه. Donc notre plat il est prêt, nos brochettes de viande de sardines. Ils sont comme ça, je les ai présentés avec une petite salade, tomates cerises, concombre, batavia et radis. Et ma patate elle est comme ça, j'espère que vous avez aimé et que vous allez essayer la façon de faire les brochettes de sardines. C'est vachement trop bon, il faut vraiment... moi je vous le conseille de le faire. الى وصفه قديمه ان شاء الله البنات على قناتي. وإلا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تلايكيو. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker et je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne.